سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا البنات، جبت لكم هاد la vidéo، كل حاجة ب 100 mille وكاين صوالح تحت 100 mille. شوفوا البنات، هذه la robe اللي بزاف شابه اللي كامل راكم تطلبوني عليها، راهي دير 100,000 برك، توصيل متوفر كل الولايات. ثانيك البنات، كاين اللي يحبوا يدو box تاع nuisettes، ثانيك بزاف شابين. بعد نحط لكم la box حشيه ان شاء الله، نحط لكم la vidéo تاع la box تاع المعمره les nuisettes بسعر بزاف شباب. شوفوا les couleurs اللي فيها. البنات، التوصيل متوفر كل الولايات. ثانيك هذا الموديل، شوفوا البنات، بزاف شباب، ثانيك راهم 100,000. فهمتوني البنات؟ ثانيك راهم 100,000 يدير، يعني بزاف شابين هذو les modèles، بزاف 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 شابين يا البنات. تانيك البنات، هذا ال tricot le style تاعو بزاف شباب، تانيك البنات راهو يدير 100,000 برك، فيه les couleurs. تانيك توصيل البنات كما قلت لكم متوفر كل الولايات. شوفوا من اللور تاعو، تانيك يجي بزاف شباب. تحبوا البنات ندير لكم box فيها les nuisettes تانيك بسعر بزاف شباب، وتوصيل كما قلت لكم متوفر كل الولايات، نبعث لكم ماشي مشكل. البنات، هذه بها بال peignoir تاعها، راني دايرت لها 80 mille، بقى فيها ال jaune وال bleu وال noir، هذا واش بقى فيها، بقى فيها كميات قليله. هذه البنات nuisette تلبس 4 XL، بقاو لي فيها وحده على الغوج وحده هذه على ال bleu، تلبس 4 XL، دارت 75,000 بيها بالاخر تاعها 75,000، ça veut dire زوج يطيحوا لكم ب150,000. بقاو لي 4 XL، بقاو لي زوج حبات برك 4 XL. هذا واش بقالي في هذا الموديل، هذا واش بقالي البنات. التوصيل كما قلت لكم كل الولايات، نبعث لكم كامل الولايات. كونتاكتوني، عيطوا لي ومرحبا بكم.